هذه الخدمة الجديدة اليوم اللي شفناها وتفاجئنا فيها في دبي مول، خدمة البحث عن السيارة اللي هي parking assist. طريقتها هي انك تسجل، تدخل رقم السيارة وتبحث عن سيارتك في المواقف. اذا انت تضيع عنها في عشرات الالوف من السيارات، الكاميرات موجودة اذا تلاحظونها على الليت الاحمر. كل جهاز يعطيك الليت الاخضر والاحمر من ناحية المواقف، في كاميرا تسجل كل السيارات. لاحظوا الحين انا بسجل رقم سيارة من السيارات اللي موجودة هنا وبشوف اذا يطلع لي اياها. هذا رقم السيارة وتسوي بحث، على طول طلع لي موقع السيارة، وفعلا الموقع صحيح لهذه السيارة السوداء اللكزس الجديد اللي هي موجود. وفي طريقه انك تضغط ويراويك اياها في مواقع من موقعي انا كموقع الجهاز وموقع السيارة. هاي خدمة فعلا يشكرون عليها في دبي مول، وما نقول الا نعمه من رب العالمين، والله يحمي دبي ويحمي كل الدول العربية. قولوا.